مرة اخرى خوتي العزاز، تبارك الله عليكم، تحياتي لكم، معكم السعيد صاف خاي ديالي، تبارك الله عليك، ما عندي ما نسالكم، برافو ليك برافو ليك. عطينا واحد الخلاصة ديال الكلام ديالك. اش نقول لك، هادشي كلشي لله. شبر هاك، هادشي راه كلشي في سبيل الله، هادشي حنا مع المحسنين. مايش من حوماش من كذا بني مكادة طنجة، الله يجعل البركة. حنا كنديروا العمل لله. الناس بني مكادة كلهم مساهمين، بني مكادة والجيراري، الحمى الوردة، سميتو الزودية، الجامع ما يكون الدريسية، العوامة، كلشي مشاهد في سبيل الله. والله ينجحنا في العمل ديالنا، وخذنا المسلمين الله يرحمهم ويوسع عليهم. وكلشي مغفرة الذنوب، الله يعزك الله يحفظك. كما كتشوفوا اخوتي العزاز، كما كتشوفوا البارح درنا بث مباشر وعلمناكم بلي ان المغاربة متضامنين، المغاربة ما كيسمحوش ببعضياتهم. كما كتشوفوا هذا هو حي بني مكادة، هادو هما ناس بني مكادة، هادو هما الناس. هانتوما كتشوفوا يعني كلشي خدام، كلشي كيدير المجهودات ديالو. هانتوما كتشوفوا اخوتي، هانتوما كتشوفوها. الله يعاونكم اخي ديالي، الله يعاونكم. كما كتشوفوا اخوتي، ها سير اخي ديالي سير. اخي ديالي الله يعاون، ما عندي ما نسالك، كلمة من عندك عاود. الله يرحم والديك. اين كنتواجدوا؟ فين كنتواجدوا؟ احنا الاخوان كنتواجدوا في بني مكادة بالضبط الخاصة. من الصباح وحنا هنايا الاخوان والناس كاملين تبارك الله. انت كتشوف شنو الرزق اللي جا، وان شاء الله غادي نبقاو هنايا حتى 12 الليل ان شاء الله. والانطلاقه ان شاء الله اذا عمرت ال conteneur ان شاء الله ننطلقوا مع 3 ولا 4 الصباح ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله الخير موجود. يعني واش من الناس بني مكادة ولا كيجيو ناس بعاد؟ هادي من كل النواحي، حيت الاخوان تبارك الله كيعملوا ال partage والناس كتجي من كل النواحي تبارك الله. المهم الناس ديال بني مكادة عامله جهدها، الناس بني مكادة خاصة وجميع يعني من النواحي. طبعا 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 الحمد لله، المغاربة اهل الكرم. السمية ديال عبد العزيز. نعم بني مكادة، ولد بني مكادة، ولد بني مكادة. الله يحفظك مرضي، بارك الله فيك، الله يجزيك بخير، الله يرحم والديك، الله ينورك. كتشوف واحد الكلمة الاخرين، ديك الناس اللي وقع لهم هادشي هذا والناس اللي توفات والناس اللي لله ما اخذوا لله ما اعطى، الله يصبرهم، الله يكون معاهم، الله يوقف معاهم، ويعرفوا ان المغاربة كاملين معاهم قلبا واحدا، قلبا واحدا. نعم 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 تحركوا كاملين كيجاهدوا، نعم ما وقفناش على شي مساعدة. الحمد لله الحمد لله الحمد لله، النعمة ربي، النعمة ربي، النعمة ربي، الحمد لله. الله يحفظك مرضي، الله يجزيك بخير، ارحم والديك. كلها اللي كيدو شي استطاعه كيديرها، كلها اللي عنده شي جهد كيديرو. ما عندك ما تقول، عملناها غير فكرة، الدراري مع بعضكم الفكرة. لا انا كنت عارفه، كنت عارفه. نقول لك توصل الفيديو في العصر. نعم نعم. والله ملي وصلت الليل كان الخير فاض. ما عندي مسالك، ما عندي مسالك. كتشوف الناس كتجي من كل حد وصل ما شاء الله. ما عندي مسالك، تبارك الله عليك، الله ينورك، الله يرحم لك الوالدة. انتم اخوتي كتشوفوا الخير موجود الحمد لله، وكلشي كيدير حقه وكلشي كيدير المجهودات ديالو. انتم بالصوفيا العمل هيدا، يا لا ما زيدش هيدا. وفي العشية شوف راسك في اليوتيوب. فينك كي اجي تصور معايا، اش عندك كي؟ هذا اللي بغى يسول عليه هذا قول لهم السلام عليكم. يلا هذا خوتي، هذا ولد الصديق ديالكم، ولد عثمان خوان الصديق ديالي اللي كيعمل معايا vidéos. هذا الابن ديالو، هانتوما كتشوفوا الرويج اللي عنده تبارك الله. عمل هكا بيدك، عمل هكا بيبا. هانتوما خوتي كتشوفوا المجهودات ديال الناس ديال بني مكادة، يعني تبارك الله على المغاربة ديالنا، تبارك الله عليكم. انا كنوب على المغاربة وكنشكركم اخوتي، ما عندي ما نسالكم، ما عندي ما نسالكم، تبارك الله عليكم. انتم كتشوفوا اخوتي هذه هي البارادة ديال بني مكادة. خوتي العزاز. يعني هذا الشيء هذا والله العظيم، والله العظيم الا كنفتخروا به، وكيطمئن المغاربة على اننا يد وحده، كنسجموا، كنتفاهموا، كندعموا بعضياتنا، وحنا دائما كنعطيو درس لجميع الدول، درس في عطيناهم درس في الكره، عطيناهم درس في الولد عدنان اللي كان وقع له مشكل، فهو عطيناهم به درس بالزلزال. يعني دائما المغاربة كيقدموا درس كاهداء لاي دولة، يعني لاي قارة، على ان هيدا خص يكونوا المسلمين، هيدا خصهم يكونوا كيتضامنوا مع بعضياتهم، هكا خصهم يكونوا يد واحدة في يد بعضياتهم. كما كتشوفوا اخوتي، هانتوما شوف شحال من قشابه، شوف هانتوما كتشوفوا، شوف اخوتي، شوف شوف شوف. من الواجب ديالي نبين لكم هادشي هذا اخوتي. هانتوما اخوتي، ها شوف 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 اخوتي، شوف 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 الخيرات د الله، شوف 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 شوف. خص شي 3 ديال الرموكيس باش يهزوا هادشي هذا. هادشي دابا باقي عاد قالوا بسم الله. هانتوما كتشوفوا، شوف اخوتي، شوف هذا الطحين، كلشي هنا، الحليب، اي حاجة موجودة هنايا. نتوما كتشوفوا هادو ناس ديال الحي. الماء تبارك الله شو شحال، نتوما كتشوفوا. هادي لي تبارك الله عليك، كي داير؟ بخير مزيان. تقول شي كلمة، تعزي شي تعزية، تعزي شي تعزية لديك الناس مساكن، هاك شي تعزية هيدايا وشي ايوا الله العظيم اجر، الله يرزق الرحمن مغفرنا مغفرنا ولهم. ايوا الحمد لله، هذا بغى الله. كيفاش كتشوف يعني هاد الناس هنا عاود كيما كذا، يعني لا لا يسمعوا، لا يسمعوا. تبارك الله عليك، الله يعزك، الله يحفظك. بيبا بيبا بيبا، اجي بحالك، اجي الخواه. تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. يعني الامور قدم واحد التعزيه للناس، عطينا واحد الخلاصة على هذا الشيء هذا. الصراحة هادشي كيفرح ان شاء الله، بان بزاف كتعيا تعصب وتقول هاد الارض هادي وهذا، وفي الاخر كتشوف التلاحم ديال الاخوان، كتشوف واحد الحب شحال ما هادي ما شفتي. هادشي كيفكرك في المسيرة الخضراء والحب والتآخي. هاد المشكلة اللي وقعت، حتى هاد المشكلة اللي وقعت بهاد الانضمام وهاد المساعدة، حتى هادوك الناس مساكن ملي كيشوفوا كلشي متضامن معاهم وكيجيو هذاك كيبرد داكشي النفسية ديالهم شوية. وهذا الشيء هذا خو ديالي، يعني الناس الحومه ديال بني مكاده، يعني غير هما اللي متضامنين في هذا الشيء هذا، ولا كاين ناس كتجي بعيدة؟ لا لا، كاينين الناس عادي، نعم، من بني واسين، يعني كاين هذا كل واحد من هي يعني اللي عطات هذه الفكرة، هي اللي عطات هذا، يعني عملوها. يعني هنا بني مكاده قريبا، اي واحد عاد تجي قريبه بني مكاده وما يتلف. هي معروفة دائما الارض ديال البطولة، ديال المنافسة، ديال المساعدة. إيه الناس كانوا مساكن كيكونوا جايزين، كيقول لك واش كتجمعوا، كيمشيو ديك الساعات كيتقداو وكيجيبوا في بلاصة ما عنده شي كيجيب شي ما عطى الله اللي كتب الله، فهمت؟ والله يجعلها في ميزان الحسنات ان شاء الله، الله يجعلها في ميزان الحسنات، الله يجعلها في ميزان الحسنات. ديك الناس اللي يمكن لك تكون ديك الناس اللي مضرورة، مضرينا كاملين ماشي هما، فهمتي؟ يعني كاملين بينا، حنا كاملين والله الا لا، حنايا كاملين بينا مضرين. يعني هذا واحد message كيبعثو الله سبحانه وتعالى، يعني الانسان خصو يرجع لله يتوب وهذا، حيت بين في 5 ثواني راه مدينة طيح، فهمت؟ وربي بعث فيها واحد الرسالة، يعني انت اللي عامل معصية ولا شي حاجة توب من الله، الله يعزك، فهمت؟ اللي عنده شي حاجة، اللي عامل شي حاجة، شي معصية بينه وبين سيدي ربي وهذا، يعني راه تعطات لك واحد الفرصة راه ما تعطاتش لواحد اخر. فعلا. الانسان خصو يرجع لله، وكنشكروا الله. هذا واجب علينا، هادشي واجب علينا والله، هادشي واجب علينا. حنا بيدك كتكون مثلا في شي مشكلة ولا مريضه ولا هذا، كيوقف معك شي واحد ما كتعرفوش، عمرك عرفته، كتيسر لك شي حاجة انت ما كانتش في البال ديالو كتيسر لك. وهذاك يعني الانسان جبار ما يعطي واخا بكلمه طيبة. وداك الناس اللي خرجوا كيقولوا بان منكر في ديك الجهة وهذا، لا، راه الناس مساكن، الناس مساكن، الناس مساكن، راه كيقول منكر، كاين اللي كيقول لك تيبغي، راه الله يحسن العوان الناس. يا اخي شوه بالصورة المغرب باياش كيقول لك والناس مدفونة وباقي ما جبتوش، بغيت هاد الناس يطيروا، الناس كدير جهدها، الناس راه عاملين كفاح، عاملين يا خور بوبري كيمشيو كيقصدوا ديك الصحافة، هضرت عليهم البارح في المباشر، كيقصدوا ديك الناس اللي ضعافين تما مضرورين، ديك اللي جاهلين مساكن مكلخين، كيمشيو يسقسيوهم وهما مغادينش، كيقولوا لهم انت كتشوف حنا هنا مدفونين ما جاو لا يعتقونا ولا والو. علاش كتسولوا دوك الناس؟ شوف الناس البلاد دابا ما مستعد، ما كتستناش منك انك تنتقد ولا تقول اعمل شي حاجة. عندك شي حاجة تقدر تعملها عملها، ما عندك شي ما تخلي شي واحد اخر يضحك علينا. صافي هادشي اللي كاين. وتحية للدراري كاملين تبارك الله عليهم اللي كاملين ان شاء الله عملوا الجهد ديالهم تبارك الله، والمحسنين الله يجعلها في ميزان الحسنات ان شاء الله. الله يحفظك، الله يحفظك. اسماعيل، اسماعيل، الله يحفظك، بارك الله فيك، الله ينورك، الله يحفظك. كما سمعتوا اخوتي، انتم كتشوفوا الناس متضامنه، الناس متعاونة، انتم كتشوفوا الشباب ديالنا وديال بني مكادة كلشي واقف يد في يد، نفس وحده، يد واحدة، غيره واحدة. المغاربة هكا خصهم يكونوا دائما. تحية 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 للجميع اللي دعم واللي ساعد، سواء لا بني مكاده لا كاساباراطا لا الناس ديال درادب، الناس ديال الجماعة، الناس كاملة دارت حقها، الناس كاملة كتتضامن، الناس كاملة كدير المجهودات ديالها. الشعار ديالنا خوتي الله الوطن الملك، شعارنا الله الوطن الملك، وعاشت الشعب المغربي يد في يد، نفس وحده. وهذا درس من كل الدول، درس في الكره، درس في الزلزال، درس في عدنان. تبارك الله عليكم، تحياتي لكم. خوتي كما كتشوفوا هادو هما الابطال ديالنا ديال بني مكاده، وهذا هو حي بني مكاده تبارك الله عليهم. هانتوما كتشوفوا كلشي كيتضامن، كلشي كيدير المجهودات ديالو. وكما قلت لكم بالبارح في البث المباشر على ان حنا مغاربة، والمغاربة برابره وما كيسمحوش ببعضياتهم وما كيطلقوش من بعضياتهم، والحمد لله. هانتوما كتشوفوها، هذا درس لاي واحد. هانتوما بالصغار بالكبار بالنساء بالرجال تبارك الله عليهم، ما عندك ما تسالهم، تبارك الله عليهم تبارك الله عليهم. وتعازينا الحارة الضحايا اللي مشاو مسكن والاهالي ديالهم كنعزيوهم، واللي هما مصابين واللي هما مضرورين الله يشافيهم في اقرب وقت ممكن. وهذا هو التضامن ديالنا معكم اخوتي، وتبارك الله عليكم. وباقي عندي معكم فيديو اخر غادي نوقفوا هذا باش ما يجيش طويل، وباقي غندير معكم فيديو اخر. وعندنا موعد بالليل مع 11 غادي نديروا بث مباشر كما البارح. تبارك الله عليكم. البارح ما عندي ما نسالكم، يعني دخلتوا وتضامنتوا، يعني ما كنتش كنتظر انا داك الدخول ديال ديك الناس هذوك، ولكن ما عندي ما نسالكم، برافو ليكم. زدتوا شجعتوا سعيد الصاو باش ينوض عاود من جديد، تبارك الله عليكم. وهذه ليس سوى بداية. تحياتي لكم، الله ينوركم والله يحفظكم.